So hi guys، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا فيديو توكا بوكا، طبعا الجزء الثاني من توكا بوكا. طبعا هاي حامل الأم، وراح أعيد الأسامي، خاف واحد نسي. طبعا الأم اسمها فاطمة، الأب اسمه علي. طبعا هاي البنية، يعني هاي بنتهم، هاي البنية، يعني هذين اثنيناتهم توأم بس شوي يختلفون. هاي يعني psycho، هاي هيجي cute، وهاي يعني اسمها لوجين، وهاي اسمها زينب، وهاي الصغيرة اسمها حور. طبعا هاي يعني قلت لكم هاي حامل. بس لا تنسون like، share، subscribe والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم اي فيديو جديد. بس يلا بينا نبلش. يلا، حضرتي الاكل؟ اي، سويت الاكل اخيرا. طبعا هذا المشروب يعني صحي، يجيب الفواكه. تعالي، راح اصعد فوق انام. وانا هم تدرون هسه احنا ننزل. يلا. راح ألمها واجيبكم واغسلها. تمام، تعالي بديت، يلا. راح انام هنا حتى عني. تعال حبيبتي، يلا خلينا شوية قلبنا وانا خليني أصور وأنا أتمكج. يلا خلينا، شنو هاي؟ انزع بدلتك. اي، نسيت ألبسها، لكن اليوم كلش تعبان. جيت. يلا خلينا نغطيها. يلا حلو، ناخذ هذا موبايلنا. يلا، طبعا تخلون هذا، تخلون بلاشر. يعني الشركة حرفيا تجنن، يعني يفوتكم يروح نص عمركم. وبس، لا تنسون like. طبعا خليه مال خدود وهم الحمراء. So بس لا تنسون like، share، subscribe والاشتراك، فعل زر الجرس. وبس، يلا bye. تعبت، خلينا ننام. هاي خلينا ننام. مكياجي، خلينا نبدل. خليني شو البس؟ راح البس بيجامتي. او بجامة ماما، عادي عادي. يلا هيك انا جاهزة للنوم. واخر هاي وفي الليل. هادي علي، ها يلا قوم تعال. حور حور، ها تعال يلا قومي، يلا تعال تعال خليني ابدلك. يلا أبدلها. أقول لك يطلعني هم نشتم شوية سوا وقتها. شنو انت قضيتي كل ما تطلعني؟ اليوم طلعنا يلا ان شاء الله، بس قاعد البنات. تمام رجعي قومي رجعي. ماما قعدت اوف. يلا امشي، راح اقعد ابوك، انا راح ابدل. جهزي نفسك راح نطلع. واخيرا راح البس هاي النظارة. منو باقي يلبس فساتين؟ هي تعالي انتي لبسيلك شي حلو مرة واحدة. لبسيلك مثلا هذا فستان، على اقل شي، اقل شي لبسيلك هذا فستان. مو هو لبسي يلا. اوف استغفر الله. خلي هذا، خليك هذا الطاق. كل شي سكتي بس. تعالي حور حبيبتي، يلا بابا. يلا جيت، راح اخذ المحفظة. زينب زينب قومي، زينب زينب. ماما مش تاكلين، قومي راح نروح المطعم، يعني ما ادري راح نطلع. واخيرا قليش احنا راح ننتظر جوا. يلا يلا انتظروني. تمام. اول شي لازم ابدل نوبة مكياج. هذا احلى لبس عندي، يعني مو احلى لبس عندي وايد اشياء، بس هذا شوي احبه. البس ويا هذا الطاقية. لا لا لا، خليني البس هاي، او لا هاي اموت عليها، او البس هذا. احس ايه راح يليق. نبغى بعدين مكياج. خلينا نشغل الأضوية. أعتقد أول شي خليني أنزل هذا. خليني ننزل هذا. وهنا نزلت. خليني المهم أول شي خليني هذا نسيت اسمه. بعدين آخذ وهذا طبعا شي نسيت. خليني هنا، خليني ناخذ هذا البراش أحسن الجديد. خليني آخذ هذول الفرش. راح آخذ هاي سوي. يلا اي جيت. اوف، استغفر الله، حتى ما يخلون واحد شوية يمكيج. خليني اذا هاي ارجع فوق، خلني هاي الحمرة. شوية عدي شعري، خلي هذا هنا، خلني من هذا. يلا كملت. اوف، خبصة والدنيا وجيت. خليني اخلي بعد عطر. يلا وبعد خليني ابقي هنا. يلا يلا، ايه جيت. اوف، واخيرا جيتي. يعني شنو ايش تردوني؟ بس يعني شوية مكيجت وبدلت وتحضرت. اقدر سكتي، امشي يلا. طيب حبيبتي، يبان على خدشن. اي ماما اي، يلا امشوا. يلا تعالوا. اي جينا، مو تخزوني. تفضل افندم، شو تريد؟ اريد لحم، اريد من هاي الاكلة سوا. يلا تردون هناك؟ اي احسن. لا مو من برا، سكتن وقاعدين راح تخزوني. تعالي حبيبتي قاعدة قاعدة يلا، أنا قاعدين هنا. تعالي حبيبتي. يمكن نكون أنا راح أقعد هناك يعني الطباخ عشان نمشي. تمام تعالي. الحساب بابا، أنا أحط له 12. تعال تعال، لا. نحط 12 هنا يم الباب. تمام اوكي. في بيع في كوبني هناك، ليش ما اخطفها؟ خلنا اخطفها. هلو حبيبتي. هلا. تردين حلويات؟ وش تسوي؟ تردين حلويات؟ ايه اريد. لحد تعالي وياي، انا راح اشوفك احلى الحلويات، عندي محل سوبر ماركت. بس اهلي لا. تعال تعال. تمام خلنا نخطفها. نزلني نزلني. تجي؟ ها ماما، ها ماما، كأنه سمعت صوت حور تصرخ. ما أدري، خليني أروح أشوفها. بدي حساب. تمام. مو هنا، حساب هناك. تمام خليني أروح أشوف حور. حور، هذا الحساب. خلينا، تمام. حور، حور وين؟ حور، حور، حور. حور وينك؟ حور ماكو. شنو؟ حور ماكو. حور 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 وينها؟ ماكو اصلا، هي مو كانت يمنا بس اي بس هي راحت، قالت راح اروح انتظركم هناك برا. انت شلون تخليها؟ حور حور حورتي حور ما موجودة، دورت انها برا. هي قالت لي انا راح انتظرك هنا برا، يعني راح انتظركم. نوب راحت وركضت. بنتي، خلينا هسه نروح البيت يعني خلينا نروح هسه البيت وخبر الشرطة، وبلكي يعني نلقاها أو شي. تمام.